السلام عليكم. الله هذا هو ماكينتنا ما شاء الله. يستر عليك. شكرا. القوة يا شباب. الله يديمك. السنة دي طول عمرك وسعناهم 4 مجموعات. عظيم. بحيث كل مجموعة عندها مهمة. يعني ما شاء الله. شاكرين للفريق الحقيقة على الجهود العظيمة. المهندس سلطان وامجد والزملاء كلهم والصناع اللي دائما احنا نعتز بهم ونفتخر، ويسرنا ان نبارك هذا العمل وندشنه ونطلق إن شاء الله رفع ستار الكعبة لهذا العام للحج عام 1444، سائلين الله لولاة أمرنا عظم المثوبة والجزاء، وأن يجزيهم الله خير الجزاء على ما يقدمون للحرمين الشريفين. وشكرا لزملائنا في مجمع كسوة مجمع الملك عبد العزيز لصناعة الكسوة المشرفة، المهندس سلطان المهندس أمجد، ولجميع الصناع الذين تشرفت أناملهم بهذه الكسوة، واليوم يرفعون الكسوة حفاظا عليها وصيانة لها من أن يكون هناك تزاحم أو تدافع من حجاج بيت الله الحرام. أثابكم الله ولا حرم الله الجميع الأجر. بسم الله يلا. بسم الله وعلى بركة الله. ما شاء الله. ممتاز ممتاز. شكرا لجهودكم، الله يسددكم، لا يحرمنا وإياكم الأجر والمثوبة.